هاي. لك وين صوتك؟ وين صوتي؟ والله ما ادري وين صوت عزة. خطيبي. الفكرة انه فجأة يا تعالى خطيبي خطيبي ممكن اجي معاكم. خطيبي. الفكرة ان هي نعم فجأة. سلام. راح. سلامتك يا عمري، سلامتك. المهم جايين نتحلى بمناسبة توثيق بسمة وحودة على السناب شات. مبروك، استنوا تعالوا تعالوا. مبروك يا أمامير، مبروك. ايوه ها بلش يشوفوا حاله لانه توثقوا خلاص. بلشت شو رايك يا عزيز؟ عزيز لماذا حلو نحن المجال. هنا؟ عزيز لماذا نحن هنا؟ حلوة دي، عجبتني. يا جماعة اجينا سادل كتير عجقة اليوم كتير، بس مع هيك تحدينا الظروف، ظروف ما عنداني ويجينا نشرب سادل. صح محمود؟ صح. بس مو هلا انت كان صوتك صوتي. رايح، كيف رح تشربي؟ لك هلا هلا ثلج، كان ثلج صوتي. بوز. هلا كان صوتي هون، ما ادري واو. وين راح. القعدة حلوة هون.